لكل بداية نهاية، ولكل عصر ازدهار عصر انهيار. كيف ستدفئ القارة العجوز عظامها في الشتاء القادم؟ ومن سيورد لها ما اعتادته من الغاز طوال العقود الفائتة؟ هل ستعود إلى عصر قطارات الفحم والدراجات الهوائية أم ستؤول إلى الزوال؟ قرار اتخذته روسيا على خلفية حربها القائمة على بعدين. البعد المباشر يتلخص في صراعها العسكري مع أوكرانيا. البعد غير المباشر إعادة هيكلة توزيع الطاقة بما يتناسب مع مصالح الأقوى اقتصادياً وعسكرياً. ولأن الطبيعة فرضت قرارها وبات التغير المناخي واقع لا بد منه، فارتفاع درجات الحرارة في بريطانيا الصيف الفائت يبشر بشتاء قارس. إذن ما هي السبل لتفادي مدينة الضباب شح النفط وانقطاع الغاز؟ خطة روسية متزامنة مع انقلاب الطبيعة وتغير المناخ. تعتبر روسيا المصدر الثالث للغاز عالمياً، ولأن أوروبا تعتمد بشكل شبه كلي على الغاز الروسي، وبالتزامن مع تغير المناخ جاء القرار الروسي بتناقص إمدادات الغاز إلى أوروبا حتى باتت قاب قوسين من الانقطاع أو أدنى. قرار روسي أثار الرعب في الشارع الأوروبي. فرنسا: صراع بين الناس على محطات الوقود وصل للقتل. بريطانيا: أعلن البنك المركزي البريطاني أن البلاد دخلت بالفعل في حالة من الركود، وتوقع أن تبلغ نسبة التضخم 13% بحلول نهاية 2022. ألمانيا خصصت أكثر من 65 مليار دولار من أجل دعم الشركات والمواطنين وحمايتهم من الارتفاع الصاروخي لأسعار الغاز والطاقة، وذلك في محاولة بائسة لإيجاد حل للقرار الروسي. الشتاء الأقصى على أوروبا منذ الحرب العالمية الثانية. بوتين يطيل حربه مع أوكرانيا بخطط تكتيكية وبتكاليف مقبولة. أوروبا تصر على إمداد أوكرانيا بالغذاء والطاقة مما يكلفها الكثير. قطع الغاز الروسي عن القارة العجوز أمر أجبر أوروبا على إيجاد حلول بتكاليف تزيد عن 5 أضعاف استيراد الغاز الروسي. والنتيجة أزمة اقتصادية خانقة، مصانع بلا إنتاج، مواصلات بلا عمل، شح في الكهرباء، والثلج سيغطي الأبواب. شراسة الدب الروسي وانهيار القارة العجوز. حتى يتفادى بوتين خسارة تصدير الغاز إلى أوروبا، أبرم عقوداً لتوريد الغاز مع أضخم دولتين صناعيتين، الصين والهند. 25 مليار دولار تكاليف أوروبا وأمريكا كمساعدات لأوكرانيا. أزمة طاقة خانقة ومرعبة ستتزامن مع تغير مناخي، الأمر الذي سيضعف ويشل الحركة الأوروبية ويفتح المجال أمام الدب الروسي للسيطرة بشكل كامل على أوكرانيا كهدف قريب، وعلى الاقتصاد العالمي كهدف بعيد. فماذا لو نجح بوتين وانهارت القارة العجوز؟ وماذا سيخبئ الشتاء القادم للعالم؟ وهل ستتغير موازين القوى العالمية على يد الدب الروسي؟ وماذا لو اتخذت القارة العجوز قراراً أرعن أودى العالم بأسره إلى حرب نووية تفني البشرية؟